اسمع كده الفيديو اللي هوريه لك دلوقتي وقول لي ايه رايك فيه، وشوف جماهير النادي الاهلي بتهتف وبتقول ايه. مهما الارض تزلزل الدراويش مش هينزل. ده هتاف جماهير النادي الاهلي في اخر مباراه ليه. شايفين جماهير النادي الاهلي بتهتف ليك ازاي؟ مع انك لما بتشوف اي لوجو للنادي الاهلي في الاسماعيلي بتكسره او بتقطعه، مع ان لما بتشوف اي اهلاوي حاطط شعار النادي الاهلي على عربيته بتشيلها. يا جدعان كلنا مصريين في الاخر، كلنا مش عايزين النادي الاسماعيلي ينزل درجه تانية، كلنا في ظهر النادي الاسماعيلي. عمر الكرة ما هتفرقنا، كلنا مصريين زي ما قلنا. وفي لقطة كويسة لجماهير النادي الإسماعيلي لما المرشدين كانوا بيدخلوا مع المشجعين وشفناهم كانوا بيهتفوا يقولوا إيه: كلنا مصريين وكلنا بنشجع كورة. إذا كان الإسماعيلي ولا الأهلي ولا جماهير الإسماعيلي أو جماهير النادي الأهلي، كلهم جماهير مصرية. سيبوكوا بقى من التعصب اللي انتوا فيه وخلينا نتفرج على كوره. ايه يعني لما النادي الاهلي يرجع يلعب في الاسماعيلي تاني والجماهير تروح ومحدش يتعرض لها، ونتفرج على ماتشات كويسه زي زمان، زي لما كان الجماهير بتروح ومحدش بيلمسها. دلوقتي الجماهير بتخاف تنزل الاسماعيليه ليه؟ كلنا مصريين. هل انا مكتوب في بطاقتي اهلاوي ولا انت مكتوب في بطاقتك اسماعيلاوي؟ لا، كلنا مكتوب في بطاقتنا مصريين. فسيبوكوا بقى من التعصب اللي انتوا فيه وخلوا الكوره ترجع زي زمان، اهلاوي وزملكاوي واسماعيلاوي كلهم ايد واحده وكلهم بيشجعوا منتخب مصر في الاخر. انت مش بتشجع منتخب تاني، كلنا بنشجع منتخب مصر. وكل الكوره اللي شغاله دي كلها ممارسه يا جدعان، وكلها كوره بنتفرج بقى للمتعه، مش عشان نتعصب ونضرب بعض ونتخانق مع بعض عشان خاطر كوره. اكيد الرساله وصلت. يلا سلام.